السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأفضل حال. اليوم جبت لكم قصة خطيرة، واحدة من أكبر قضايا الاغتصاب اللي هزت بريطانيا والصين. بطل ديال هاد الجريمة المشينة هو تشين هاو زو، طالب صيني عنده 28 عام واستهدف النساء بطرق خبيثة، خدرهم باش يغتصبهم بلا ما يحسوا. البوليس البريطاني شادوه بعد ما تأكدوا أنه تعدى على 10 نساء، ولكن المفاجأة الصادمة أن الضحايا الحقيقيين ممكن يوصلوا ل50 امرأة أو كتار. كيفاش قدر يدير هادشي لسنوات بلا ما يتشد؟ شنو كانت طريقة العمل ديالو وكيفاش الشرطة اكتشفاتو أخيرا؟ بقاو معايا حتى اخر الفيديو، وما تنساوش اخوتي تعملوا لايك، بارطاجيو الفيديو وتخليوا لي التعليق على هذه القضيه الصادمه. خوتي العزاز، ما نزيدوش نطولوا في الهضره ويلا نسمع القصه. شكون هو تشين هاو زو؟ هو شاب صيني عنده 28 عام، كان كيقرا في بريطانيا وبالضبط في العاصمة لندن. في البداية كان كيبان شاب عادي، يعني كتشوفو كتقول طالب عادي كيقرا، ولكن في الحقيقة كان كيعمل جرائم خطيرة في السر. على حسب المحققين، تشين هاو كان عنده أسلوب مدروس بدقة باش يطيح الضحايا ديالو، وكان كيعتمد على وسائل حديثة باش يستدرجهم. تشين هاو اخوتي كان مطور وكان حريمي في الطريقة ديال صيد الضحايا. كان كيعتمد على 3 المراحل باش يطيح بيهم. اول حاجة كان كيستغل مواقع التواصل الاجتماعي وتطبيقات المواعدة. تشين هاو كان كيتواصل مع النساء عبر هاد المواقع، وكيبان عليه أنه شخص مؤدب مثقف عنده الغرض أنه يعمل علاقة جدية. هادشي كيخلي الضحايا يثيقوا فيه بسهولة. تاني حاجة كيعمل ملي كيربح الثقة ديال الضحية، كيعرض عليها تجي عنده نظار، يا إما باش يتعرفوا كتار ولا باش يجلسوا يعني يتعشوا مع بعضياتهم او يشربوا شي حاجه. وبما انها هي كتكون صافي بدات كتثق فيه كتقبل، وهنا كيبدا الفخ. بمجرد ما كتوصل الضحيه تشين هاو يا اما كيعطيها مشروب فيه ماده مخدره، مهم ديك الماده ضروري يعطيها لا. هاد الماده اش كتعمل؟ كتخلي الضحيه ما بين الوعي واللاوعي، وحتى كتفقد الوعي ديالها نهائيا. وهنا تشين هاو كينفذ جريمته بكل برودة الدم. دابا خوتي عتكونوا كتسائلوا كيفاش البوليس كشفوه وشدوه. من بعد ما كان غير في الظل خوتي وتحت ما ساق خبارو، كثرت الشكايات، كل نهار كتجي تشكى شي وحده. هادشي اللي خلى البوليس البريطاني يفتح تحقيق دقيق، والطريقة اللي شدوه بها كانت عبارة على شهادات ديال الضحايا. يعني بزاف ديال النساء تشكوا انهم تعرضوا للاعتداء، ولكن ما كانوش متأكدين بسبب انهم فاقدين الوعي. تاني حاجة كاميرات المراقبة، هما عندهم كاميرات المراقبة، وكنتمنى كاميرات المراقبة يكونوا في اي موطع، لان كيشدوا اخوتي كبيرة وصغيرة. يعني تسجيلات الفيديو بينت باللي تشين هاو كيدخل مع الضحايا ديالو النظار، وبعض منهم كانوا كيخرجوا يعني مدوخين، كيضربوا رجلهم كيضربوا ببعضهم وضعاف بسبب التخدير. ثالث حاجة تحليل الحمض النووي، يعني DNA. فاش الشرطة دهمت الدار ديالو لقات أدلة علمية قوية، كيف حال آثار الحمض النووي ديال الضحايا، وأدلة على أن الجرائم كانت ممنهجة. رابع حاجة وجود أدلة رقمية. البوليس اخوتي لقاو تسجيلات ورسائل كتأكد أن تشين هاو كان كيرتكب الجرائم ديالو بعناية،
وهكذا خوتي قدروا انهم يشدوه. ولكن حاجة وحدة اللي بقات، حجم الجرائم والعدد ديال الضحايا المحتملين، حيت رسميا القضاء البريطاني قال ان الضحايا اللي تأكدوا انهم تعرضوا للاعتداء هما 10 نساء. ولكن المفاجأة الصادمة ان البوليس شاك باللي العدد الحقيقي يقدر يكون وصل حتى 50 او اكثر، حيت واحد من المحققين قال بلي تشين هاو كان كينفذ الجرائم ديالو بنفس الطريقة كل مرة، ومن المحتمل انه يكون عنده ضحايا اخرين اللي مازال ما تعرفوش او خافوا يهضروا او ما بغاوش يبانوا في الصورة. دابا خوتي كيفاش المحكمة حكمت عليه؟ بعد ما تم اثبات الجرائم عليه، المحكمة بريطانيا ادانت تشين هاو بتهم خطيرة، كيف حل الاغتصاب تحت تأثير المخدرات، التعدي الجنسي على ضحايا غير واعيات، استعمال مواد مخدرة للإيقاع بالضحايا. والحكم النهائي ما زال خوتي قيد التحديد، ولكن المحامين كيطالبوا بعقوبة سجنية طويلة بزاف نظرا يعني من خطورة الجرائم ديالو. خوتي خواتاتي، هاد القصة كتأكد لنا أن الخطر ممكن يكون في أي مطاع، وحتى الأشخاص اللي كيبانوا عاديين يقدروا يكونوا وحوش بلا رحمة. لهذا لازم نكونوا واعيين وما نعطيوش الثقة لأي شخص بسهولة. ماشي اللي ضحك لك في وجهك راه صاحبك، ماشي اللي قال لك شي كلمة مزيونة راه كيبغيك، ماشي اللي كيبين لك شي صورة مزيانة راه مزيان. ردوا البال، لأنها ما بقاتش الثقة، وخصوصا في حالة التعارف عبر الانترنت. خوتي شنو رأيكم في هذه القضية؟ شنو العقوبة اللي خصو ياخدها هذا المجرم؟ ما تنسوش اخوتي تخليوا لي التعليق ديالكم، عملوا لايك، اشتركوا في القناة وشاركوا الفيديو مع صحابكم باش توصل رسالة ان اكبر عدد ممكن. نشوفكم فيديو جديد قريبا، وخليوا بالكم من راسكم.